بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقفنا عند ما للنبي عليه الصلاة والسلام من منزلة يوم القيامة، وهي ما أعطاه الله من الحوض المورود. ثم بعد ذلك سيأتي فضائل النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك الحوض المورود يجتمع فيه أمران: أنه من أحداث يوم القيامة، وأن فيه فضيلة للنبي صلى الله عليه وسلم. نعم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لشيخنا ولمشايخه ولوالديه، واغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا. وبعد، قال المؤلف رحمه الله: ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم حوض في القيامة ماؤه أشد بياضا من اللبن، وأحلى من العسل، وأباريقه عدد نجوم السماء، من شرب منه شربة لم يظمأ بعدها أبدا. هذا من أحداث يوم القيامة ومن فضائل النبي صلى الله عليه وسلم أن الله جل وعلا جعله حوضا مورودا. وورد أن لكل نبي حوضا، ويطمع صلى الله عليه وسلم أن يكون أكثرهم واردا، أي أن يكون الواردون على حوضه كثيرا من أمته صلى الله عليه وسلم. وهذا يدل عليه كثرة الأباريق. قال: عدد نجوم السماء، الأباريق التي يغترفون بها من الحوض. وفي بعض الروايات عند مسلم عدد الأباريق أكثر من عدد نجوم السماء. نعم، وهذا يدل على كثرة الواردين على حوضه صلى الله عليه وسلم من أمته، وأنه صلى الله عليه وسلم يعرف أمته في عرصات القيامة بآثار الوضوء، يأتون غرا محجلين من أثر الوضوء. فمن آمن به واتبعه صلى الله عليه وسلم شرب من حوضه شربة لا يظمأ بعدها أبدا، وهو فرطنا إلى الحوض، أي سابق لنا إلى الحوض عليه الصلاة والسلام، يستقبل أمته. ومن ابتدع وأصر على المعاصي فإنه موعود أو مخوف بالذود عن الحوض، فإنه يذاد أقوام فيقول صلى الله عليه وسلم: أمتي أمتي، فيقال له: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فيقول: سحقا سحقا، صلى الله عليه وسلم. نعم، وورد أحاديث في طوله وعرضه أن عرضه وطوله سواء، وأن طوله أو عرضه مسيرة شهر، أي من السير وما شابه ذلك. طيب، واصل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: والصراط حق يجوزه الأبرار ويزل عنه الفجار. نعم، الصراط الذي هو الجسر المنصوب على ظهر جهنم يجوزه الناس على قدر إيمانهم وأعمالهم. قال في الحديث: تجري بهم أعمالهم، أي الذي يسير على الصراط الذي يسيره ويجريه بسرعة أو دونها إنما هو إيمانه وعمل الصالح. وقد ورد في وصف الصراط في حديث أبي سعيد الخدري مرفوعا أنه أدق من الشعرة وأحد من السيف. وورد تقسيم السائرين عليه كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيح، أخبر عليه الصلاة والسلام أن منهم ناج مسلم، يعني يسير على الصراط ويسلم، لا تخطفه الكلاليب ولا يقع. وهؤلاء طائفة يتفاوتون فيما بينهم، فمنهم من يسير كلمح البرق والبصر ودون ذلك، وكالخيل المضمرة. والصنف الثاني ناج مكدوش أو مخدوش، وهي تصيبه الكلاليب ثم ينجو على الصراط. كلاليب كشجر السعدان، يعني شوكها كشجر السعدان، يعني تنال من السائرين على هذا الصراط. وأيضا كذلك ورد في الحديث أن الرحم والأمانة منصوبتان على جنبتي الصراط، فالخائن والقاطع يسقط، والأمين والواصل ينجو. الطائفة الثالثة الذين قال: ومكردس في النار، أي يعني يخطو الخطوة الثانية وإذا به في نار جهنم، نسأل الله السلامة والعافية.
واختلف أهل العلم كذلك، هل هناك هؤلاء الذين يعذبون في النار ثم يخرجون منها ويدخلون إلى الجنة، هل هناك صراط آخر يسيرون عليه؟ أهل العلم يقول لم ترد النصوص بشيء من ذلك. طيب، قال والصراط حق يجوزه الأبرار ويزل عنه الفجار. طيب، واصل. قال رحمه الله: ويشفع نبينا صلى الله عليه وسلم في من دخل النار من أمته من أهل الكبائر، فيخرجون بشفاعته بعدما احترقوا وصاروا فحما وحمما، فيدخلون الجنة بشفاعته. نعم، واصل. ولسائر الأنبياء والمؤمنين والملائكة شفاعات، قال تعالى: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ولا تنفع الكافر شفاعة الشافعين. نعم، هذا أيضا من أحداث يوم القيامة. يأتي الناس لفصل القضاء، يأتون عند آدم فيعتذر من الشفاعة، ثم نوح أنت أول الرسل، ثم إبراهيم، وإلى آخر الحديث. ولذلك يشفع صلى الله عليه وسلم، وله شفاعات تخصه وشفاعات يشركه معه فيها غيره صلى الله عليه وسلم. فمن الشفاعات التي خص بها عليه الصلاة والسلام الشفاعة الكبرى أو الشفاعة العظمى في أرض المحشر، وهي أن ينزل الله جل وعلا لفصل القضاء بين العباد، وهي ما تسمى المقام المحمود، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وهناك شفاعات تخصه كشفاعته في أن يدخل أهل الجنة صلى الله عليه وسلم، وكذلك شفاعته في عمه أبي طالب أن يخفف عنه العذاب ولم يخرج من النار، وإنما هو في ضحضاح من نار، وورد أنه في طرقين من نعلين أو ما شابه ذلك يغلي منهما دماغه. فشفاعته في عمه أبي طالب خفف عنه العذاب، ولكنه لم يخرج ولم ينجو من الخلود في النار، نسأل الله السلامة والعافية. ثم شفاعته عليه الصلاة والسلام في أصحاب الكبائر الذين وقعوا في الكبائر وهم مسلمون وماتوا ولم يتوبوا، فهؤلاء ما اختلف فيهم، والصحيح قول أهل السنة والجماعة أنهم إلى الله جل وعلا يوم القيامة إن شاء عفى عنهم بفضله، وإن شاء عذبهم بعدله سبحانه وتعالى. فيشفع صلى الله عليه وسلم فيهم، ويشفع غيره من النبيين والمؤمنين والملائكة. قال ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. قال ولا تنفع الكافر شفاعة الشافعين، لأن الشفاعة لها شرطان، وبعضهم يزيد ثالثا. شرطان أحدهما إذن الله للشافع أن يشفع، لأن هذا من تمام الملك، ما هو كل واحد على كيف يشفع، لا كما يزعم غلاة الصوفية، لا، وإنما لا يشفع إلا بإذن الله، هذا من تمام الملك. قال ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. وأيضا كذلك رضا الله سبحانه وتعالى عن الشافع والمشفوع. قال جل وعلا وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. فيأذن الله للشافع أن يشفع ويرضى، يأذن للشافع أن يشفع ويرضى عن الشافع والمشفوع فيه. فإذا كان الشافع مشركا أو المشفوع فيه مشركا أو كافرا لا يرضى الله الشفاعة في ذلك. وبعضهم يزيد شرطا ثالثا، وهي أن الله جل وعلا يحد للشافع حدا لا يتجاوزه، كما في حديث أنس المطول في حديث شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، والشفاعة قد يقول قائل طيب لماذا ما أدخلهم الله عز وجل الجنة بدون شفاعة الشافعين؟ سؤال يطرح نفسه، يعني لماذا لازم من الشفاعة؟ الله قادر أن يدخل أهل الذنوب الجنة بدون شفاعة الشافعين، ولكن فيها إظهار لمكانة ومقام الشافعين وتفضيل لهم. طيب، قال والجنة، نعم. قال رحمه الله والجنة والنار مخلوقتان لا تثنيان، فالجنة مأوى أوليائه والنار عقاب لأعدائه. والصحيح عند أهل السنة والجماعة أن الجنة والنار الآن مخلوقتان قد أعدت لأهلهما. قال الله في الجنة أعدت للمتقين، وقال في النار أعدت ماذا؟ للكافرين. وأنهما تجهزان بما تجهزان، الجنة تجهز لأصحابها بما يعدون من إيمان وأعمال صالحة لها. مثل من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة ماذا؟ في الجنة، وغير ذلك. وأيضا كذلك أن الجنة والنار لا تفنيان أبدا، وهذا هو القول الصحيح المختار، وهذا مما
خلاف ذلك ما ابتدعه الجهم بن صفوان ومن سار على شاكلته بأنهما لم تخلقان وأنهما تفنيان، وكذلك المعتزلة. والصحيح أنهما مخلوقتان الآن أعدتا لأصحابهما ولا تفنيان أبدا، بل أصحابها خالدون مخلدون فيها. والنصوص الشرعية ذكر الله في الجنة والنار قال خالدين فيها أبدا، وقال ولهم عذاب مقيم، وقال وما هم منها بمخرجين. طيب، وأهل الجنة فيها نعم. قال رحمه الله: وأهل الجنة فيها مخلدون، إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. نعم. ويؤتى بالموت في صورة كبش أملح فيذبح بين الجنة والنار، ثم يقال: يا أهل الجنة خلود ولا موت، ويا أهل النار خلود ولا موت. قال ويؤتى بالموت، ما قال بملك الموت. الموت هذا شيء آخر، يؤتى بالموت. ولذلك الأشياء المعنوية تقلب إلى أشياء حسية في الآخرة، مثل الأعمال ووزن الأعمال ما شابه ذلك. في صورة كبش أملح فيذبح بين الجنة والنار. ما المقصود بهذا؟ ما الحكمة؟ أولا تحقق الخلود، والأمر الثاني حتى يطمئن أهل الجنة أنهم لا يفارقون العذاب، وحتى يزداد أهل النار عذابا أن لا مناص لهم بالموت. قال لا يموت فيها ولا يحيا. قال ويتجنبها الأشقى الذي لا يموت فيها ولا يحيا. فيقال يا أهل الجنة خلود ولا موت، ويا أهل النار خلود ولا موت، نسأل الله السلامة والعافية. ثم سيذكر لنا المؤلف الآن فضائل النبي صلى الله عليه وسلم. وغالبا لما تنتهي كتب العقائد من الأصول يبدأون بفضائل النبي عليه الصلاة والسلام وفضائل الصحابة والإمامة والخلافة وصفات المبتدعة وما شابه ذلك. طيب، قال ومحمد. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: فصل. ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وسيد المرسلين. عندنا ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وسيد المرسلين، ثابت له بالرسالة: محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحمة بينهم إنا أرسلناك للناس جميعا. خاتم النبيين لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، ورسالته صلى الله عليه وسلم ثابتة بالقرآن والسنة والإجماع والكتب السابقة والتاريخ والسير وما جاء به، كل شيء يدل على صدق رسالته صلى الله عليه وسلم. ولذلك ذكر أهل العلم أن المخالفين من أهل الكتاب طائفتان: منهم من لا يقر بأصل الرسالة، رسالة النبي عليه الصلاة والسلام، ومنهم من يقر بأصل الرسالة، ولكل منهما رد. فالذي لا يقر بأصل الرسالة ليس مصدقا ومعترفا بأن النبي عليه الصلاة والسلام رسول. كيف نرد على هذا؟ نرد عليه بالآيات القرآنية والكتاب والسنة، ونرد عليه بما ذكر الله على الأنبياء السابقين، ونرد عليه بالتاريخ والوقائع. كل التاريخ يشهد بأن هناك رسول اسمه محمد وبعث إلى الناس وانتصر عليهم وقاتلهم وانتصر عليهم، وحكمة التشريع الذي جاء به وما جاء به مما يوافق، هذه كلها تدل عليهم. واضح؟ طيب، وبقي إيش؟ بقي الذين يقرون بأصل الرسالة، الذين أقروا بأصل الرسالة ولم يقروا بعمومها. نقول ما دام أقررتم بأصل، يعني يقول محمد رسول الأميين للعرب فقط، أما نحن اليهود والنصارى ليس مرسولا إلينا، فنقول ما دام أقريتم بأصل الرسالة فالرسول لا يكذب، فالرسول صادق، فيلزمكم تصديقه فيما أخبر، وقد أخبر بأنه رسول للعالمين. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. إذن هذا يلزمكم. أو ارجعوا إلى القول الآخر: كذبوا بأصل الرسالة فتكون مثل أصحابكم فنرد عليكم بطريق إيش آخر. وخاتم إيش النبيين وسيد المرسلين، في الحديث أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. طيب، واصل. لا يصح. قال رحمه الله: لا يصح إيمان عبد حتى يؤمن برسالته ويشهد بنبوته. في الصحيح: لا يسمع بي يهودي ولا نصراني من هذه الأمة ثم لا يؤمن به لدخل النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. طيب، ولا يقضى. قال رحمه الله: ولا يقضى بين الناس في القيامة إلا بشفاعته. نعم. ولا يدخل الجنة أمة إلا بعد دخول أمته. قال نحن الآخرون السابقون يوم القيامة، آخر الأمم وجودا وخلقا، ولكنهم أول من يدخل الجنة. طيب، صاحب
قال رحمه الله: صاحب لواء الحمد والمقام المحمود والحوض المورود. صاحب لواء الحمد ينصب لواء يحمله النبي صلى الله عليه وسلم يتبعه ويدخل تحته الحامدون لربهم، كثير الحمد لربهم. والمقام المحمود الشفاعة. والحوض المورود ذكرناه وهو إمام. قال رحمه الله: وهو إمام النبيين وخطيبهم وصاحب شفاعتهم. لا لم يثبت. بعضهم يقول المقام المحمود أنه يبقى في العرش متسع موضع كذا ويجلس الله عليه رسوله، هذا لم تصح به الأسانيد، لم تصح به يعني الروايات. والصحيح في التفسير المقام المحمود أنه الشفاعة. طيب، قال وهو إمام النبيين إذ صلى بالنبيين وأمهم في المسجد الأقصى، وخطيبهم وصاحب شفاعتهم، أي الشفاعة الكبرى العظمى. طيب، أمته. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: أمته خير الأمم وأصحابه خير أصحاب النبيين عليهم السلام. قال الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس. وأخبر صلى الله عليه وسلم بين فضل أمته صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، وأنهم يعملون كمن يعمل من العصر إلى المغرب فيؤتى أجره مرتين. نعم. فاعترضت اليهود والنصارى، قال الله: هذا فضل أوتيه من أشاء، وغير ذلك من الأحاديث. قال: وأصحابه، هذه مسألة، وأصحابه خير أصحاب الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. كل نبي خير أمته أصحابه، وكذلك النبي عليه الصلاة والسلام خير أصحاب الأنبياء. ومع هذا ينقم أهل العلم على الرافضة والشيعة أنك تقول له أنهم كل أمة تمدح أصحاب نبيها إلا الرافضة والإمامية يسبون أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وفي هذا سيأتينا البيان عليه. طيب، وأفضل أمته. قال رحمه الله: وأفضل أمته أبو بكر الصديق، ثم عمر الفاروق، ثم عثمان ذو النورين، ثم علي المرتضى رضي الله عنهم أجمعين. نعم، إذن ترتيبهم في الفضل كترتيبهم في الخلافة على الصحيح لانتشار فضائلهم في الكتاب والسنة. طيب، لما روى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنا نقول والنبي صلى الله عليه وسلم حي: أفضل هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي، فيبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينكره. عندنا تفصيل هنا، قال: كنا نقول والنبي صلى الله عليه وسلم حي: أبو بكر ثم عمر ثم عثمان، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينكره. قال في النسخة لبن يدي: وصحت الرواية عن علي أنه قال: خير هذه الأمة بعد نبي أبو بكر ثم عمر، ولو شئت لسميت الثالث. وفي حديث محمد بن حنفية قال: سألت أبي علي: من خير الناس؟ قال: أبو بكر. قلت: ثم من؟ قال: عمر. قال: فسكت، خشيت أن أقول ثم من فيقول عثمان. فهذا أمر ظاهر عند الصحابة أن ترتيب الخلفاء في الفضل كترتيبهم إيش؟ في الخلافة. لكن تفضيل عثمان على علي فيه أقوال للسلف، فيه أقوال. وكان الذي يقدم عثمان يسمى عثماني، والذي يقدم علي يسمى شيعي، واضح؟ ولذلك كان عند بعض أئمة المحدثين يقول لك هو شيعي، ليس معنى الشيعة المتأخرين، وإنما معنى أنه فضل علي على عثمان. فالمسألة في 4 أقوال، منهم من يقول بعثمان يثلث بعثمان ويربع بعلي، ومنهم من يثلث بعلي، ومنهم من يذكر عثمان ويسكت. أشار هذا الشيخ سام بن تيمية رحمه الله في الواسطية وغيرها من مصنفاته وأهل العلم رحمه الله. لكن لا يفضل التالي على السابق في الخلافة، قال. ولذلك التفضيل بين عثمان وعلي في الفضائل هذه مسألة يعني فيها أقوال، أما في الخلافة فلا يسع. حتى قال: من قدم عليا الإمام أحمد رحمه الله على من قبله في الخلافة فهو أضل من حمار أهله. نعم، أدلة واضحة بينة. طيب، واصل. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله: وصحت الرواية عن علي رضي الله عنه أنه قال: خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر، ولو شئت لسميت الثالث. نعم. وروى أبو الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما طلعت الشمس ولا غربت بعد النبيين والمرسلين على أفضل من أبي بكر. طيب، واصل. وهو أحق خلق الله بالخلافة بعد النبي صلى الله عليه وسلم. يعني يعطيك مؤهلات أبي بكر، قال: أحق خلق الله بالخلافة. نعم.
وهو أحق خلق الله بالخلافة بعد النبي صلى الله عليه وسلم لفضله وسابقته وتقديم النبي صلى الله عليه وسلم له في الصلاة على جميع الصحابة رضي الله عنهم. إذا قالوا الصحابة: رضيك لنا رسول الله في أمر ديننا في الصلاة في الإمامة، أفنرضاك في أمر دنيانا؟ باب أولى. طيب. قال: وإجماع الصحابة على تقديمه ومبايعته، ولم يكن الله ليجمعهم على ضلاله. ولم يكن الله ليجمعهم على ضلاله. طيب. ثم من بعده عمر رضي الله عنه لفضله وعهد أبي بكر إليه، ثم عثمان رضي الله عنه لتقديم أهل الشورى له، ثم علي رضي الله عنه لفضله وإجماع أهل عصره عليه. وهؤلاء الخلفاء الراشدون المهديون الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواذج. يعني أبو بكر خلف النبي عليه الصلاة والسلام، ثم كل منهم خلف صاحبه الذي قبله، يخلفه يعني يأتي بعده، وهم الراشدون الذين كانوا في هديهم راشدين، ولا يكون الإنسان راشدا إلا إذا اتبع الكتاب والسنة. طيب. وأيضا المهديين هداهم الله سبحانه وتعالى ووفقهم جل وعلا إلى الصراط المستقيم، وأيضا يهتدي بهم من بعدهم. طيب. وقال الخلافة. أحسن الله إليكم. وقال صلى الله عليه وسلم: الخلافة من بعد 30 سنة، فكان آخرها خلافة علي رضي الله عنه. تفصيلها: قال أهل العلم: كانت خلافة أبي بكر رضي الله عنه 2 و3 أشهر و9 أيام، وخلافة عمر كانت 10 سنوات و6 شهور و3 أيام، وخلافة عثمان 12 سنة و11 شهرا و18 يوما، وخلافة علي رضي الله عنه كانت 4 سنوات و9 أشهر و19 يوما. مجموع هذه الخلافة 29 سنة و5 أشهر و26 يوم. بقي ما يقارب 6 أشهر اللي هي خلافة الحسن بن علي، فقال العلم إن خلافته خلافة إيش؟ النبوة، واجتمع الناس. وبعد ذلك كان الملك العضوض، واجتمع الناس بعده على معاوية رضي الله عنه. هنا بدأ إيش؟ الملك. طيب. ومنهم من لا يدخل الحسن في هذه المدة. طيب. واصل. ونشهد. قال رحمه الله: ونشهد للعشرة بالجنة كما شهد لهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وسعيد في الجنة، وسعيد في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة، وسعد في الجنة، وسعيد في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. طيب. واصل. وكل من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة شهدنا له بها، كقوله: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وقوله لثابت بن قيس أنه من أهل الجنة. طيب. إذن هذه يسميها للعلم الشهادة بالجنة والنار. هذه مسألة، وتقسم هذه أولا إلى هذه الشهادة إلى شهادتين: شهادة معلقة بوصف، وشهادة معلقة بشخص. فالشهادة المعلقة بوصف هي المطلقة، كأن تقول: من آمن بالله واتقى دخل الجنة. هذه مطلقة ولا مخصصة؟ مطلقة. واضح؟ فهذه يشهد بها لمن كان ظاهره الإسلام، مطلق. هذه من أقام أركان الإسلام وفعل الواجب وترك المحرم فإنه من أهل الجنة. أنا أقول هذا كلام مطلق، ما سميت شخصا بعينه. الحالة الثانية اللي هي الشهادة المعلقة بشخص. واضح؟ وهذه فيها للسلف أقوال. طبعا الشهادة المطلقة، الشهادة المعلقة بوصف، تكون بالجنة وبالنار. تقول: من كفر دخل الجنة، النار المستعان. تقول: من آمن وعمل صالحا دخل الجنة، ومن كفر وعمل باطلا دخل ماذا؟ النار، نسأل الله السلامة. هذه شهادة مطلقة معلقة بوصف. واضح؟ لكن الشهادة الثانية معلقة بشخص، كان تشهد لزيد من الناس بأنه من أهل الجنة أو من أهل النار. فيها 3 أقوال، منهم من القول الأول
منهم من يجعل ذلك خاصا في الأنبياء والمرسلين، هذه أخص دائرة لا يشهد لأحد إلا بالأنبياء والمرسلين. ومنهم من يوسع هذه الدائرة، وهو القول الأوسط الراجح، وهو أن نشهد لكل من شهد له الرسول صلى الله عليه وسلم. واضح؟ والقول الثالث أوسع، وهو أن نشهد لمن شهدت له الأمة، كعمر بن عبد العزيز وغيره من الصالحين والأئمة الأربعة وما شابه ذلك. أقوال سلفية ثلاثة، الأصوبها أننا نتقيد بالنص، وبعضهم يستدل بحديث لمن شهدت له الأمة بحديث أنتم شهداء الله في الأرض. قال أهل العلم هذه قرائن قال بها النبي صلى الله عليه وسلم، وجزمنا بها الجزم النبي صلى الله عليه وسلم إخباره بها. طيب، فصحيح في هذا أن نشهد لمن شهد له الرسول صلى الله عليه وسلم بجنة أو نار، أو النص الشرعي من الكتاب أو السنة. واضح المسألة؟ طيب، قال ولا ننزل. قال رحمه الله: ولا نجزم لأحد من أهل القبلة بجنة ولا نار إلا من جزم له الرسول صلى الله عليه وسلم، لكننا نرجو للمحسن ونخاف على المسيء. نعم، إذن هذا اختار الشيخ هذا القول: لا ننزل أحدا من أهل القبلة جنة ولا نارا إلا من نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، لكن كيف نتعامل مع الناس؟ هذه عبارة الإمام أحمد رحمه الله. الإمام أحمد بن حنبل له عبارة مشهورة، قال: نرجو للمحسن ونخاف عليه، ونخاف على المسيء ونرجو له. ليش نرجو للمحسن؟ لأن ظاهرها الإحسان، لكننا نخاف عليه، ما نعلم ماذا انطوى عليه قلبه، بماذا يختم له به. ونخاف على المسيء لأن ظاهرها إيش؟ الإساءة، طبعا ما دام في أهل القبلة، في دائرة أهل القبلة. ونرجو له لماذا؟ لأن ما ندري ما الذي عنده من أعمال السرائر، ما الذي عنده مكفرات الذنوب، ما الذي عنده بماذا يختم له به. واضح؟ يمكن يتوب في آخر حياته، يمكن يكون عنده مكفرات عظيمة عملها كفر الله بها ذنوبه. فلذلك نرجو للمحسن ونخاف عليه، ونخاف على المسيء ونرجو له. طيب، قال رحمه الله: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ولا نخرجه عن الإسلام بعمل. هذه من العبارات المشكلة. نعم، هذا لو أحد ما يعرف مذهب ابن قدامة قال هذا على مذهب الخوارج. قال: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب، ما يكفر بأي ذنب، ولا نخرجه عن الإسلام بعمل. لا، الخوارج يكفرون بكل ذنب. تكون عبارة: ولا نكفر أحد من أهل القبلة بكل ذنب، أو ولا نكفر بكل ذنب، ردا على الخوارج. واضح؟ أما المرجئة فيتساهلون في التكفير، وخاصة الغلاة منهم، فليس الكفر عندهم إلا جحود الرب جل وعلا. فتعد العبارة وتكون ولا، يعني الأولى: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بكل ذنب. ليش؟ لأن هناك من الذنوب ما يكفر بها صاحبها، ومن الذنوب من لا يكفر به. صح ولا؟ هذا اعتقاد أهل السنة والجماعة. واضح؟ فإذا كفر الإنسان بشعبة من شعب الإيمان الأصلية فإنه يكفر ويخرج من الإسلام. واضح؟ وإذا كان ذنبه دون ذلك فإنه قد يكون بدعة، أو قد يكون فسقا ومعصية. واضح؟ فالسنة والجماعة ليسوا لا يكفرون ولا يكفرون بكل ذنب، لا، يكفرون بالذنوب التي سماها الله ورسوله كفرا. ولذلك ليس التكفير مسألة عقلية، مسألة شرعية. لا نكفر بالذنب إلا الذي كفر به الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وأهل العلم ضابط في هذا، أهل العلم حتى الفقهاء لما يأتوا إلى أبواب حكم المرتد يتكلمون عن هذا، بماذا يكفر الشخص ويصبح مرتدا، يذكرون الأصول المسائل في هذا الجانب. طيب، قول: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ولا نخرجه عن الإسلام بعمل. ولذلك الشخص قد يكفر ب5 طرق: إما يكفر بعقيدة فاسدة تخالف أصول الإسلام، بعقيدة، بمعتقد، أو قول كفري، أو فعل كفري، أو ترك كترك الصلاة، أو شك. هذه 5 طرق للمكفرات. طيب، قد يكفر بالمعتقد، بالمعتقد مثل إيش؟ مثل أن ينتقص الملائكة ويتكلم عن الملائكة، أن يسب الرسل عليهم الصلاة والسلام، مثلا يسب الرسول عليه الصلاة والسلام كعقيدة، يعني بعبارة أوضح خلي السب في القول، لكن كإنكار نبوة النبي عليه الصلاة والسلام هذا كفر، كإنكار نبوة الأنبياء. واضح؟
كإنكار الملائكة، أنه ما خلق اسم الملائكة، كإنكار اليوم الآخر، هذه عقيدة فاسدة يكفر بها، أو يكفر بقول كسب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، واضح، أو بعمل كان يسجد لغير الله تقربا وعبادة ويجعله مع الله شريكا يطلب نفعه ويدفع ضره، أو بالترك بين الرجل والشرك بين الرجل والكفر أو الشرك ترك إيش؟ الصلاة، أو إيش؟ أو بالشك من نواقض الإسلام إيش؟ الشك، أن يشك في نبوة النبي عليه الصلاة والسلام، أن يشك في اليوم الآخر، نسأل الله السلامة والعافية. طيب واصل. قال رحمه الله: ونرى الحج والجهاد ماضيا مع طاعة كل إمام برا كان أو فاجرا، وصلاة الجمعة خلفهم جائزة. طيب، هذه من المسائل المترتبة على الخلاف في مسألة مرتكب الكبيرة بين الخوارج والمعتزلة الوعيدية والمرجئة، ومن تبع الخوارج والمعتزلة، فإن المعتزلة مذهب أثر في الخوارج وأثر في الشيعة وأثر في الزيدية وأثر في الأشاعرة وأثر في الماتريدية، المذهب الاعتزالي. طيب، فلذلك لكن مثلا الأشاعرة والماتريدية لا، على مذهب السنة والجماعة فيما أعلم في الحج والجهاد مع الإمام الفاجر، لكن قصدي على اعتقاد الخوارج والمعتزلة. طيب، لماذا؟ لأنهم يرون أن الإمام إذا فسق أو ظلم أو جار فإنه لا يصلى خلفه ولا يحج معه، لا يصلى خلفه ولا يحج معه ولا يجاهد معه، واضح؟ لأن عند مرتكب الكبيرة ماذا؟ كافر. نعم، ولذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الخوارج: يجعلون ما ليس ذنبا ذنبا ثم يكفرون بالذنب. هذا ضابط يجعل ابن تيمية عند الخوارج. والمعتزلة ما هو الأصل الخامس عندهم؟ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأدخلوا تحته الخروج على أئمة الجور. المعروف عندهم هو قول الخوارج، والمنكر هو القول المخالف، وليس المعروف ما جعلته الشريعة معروفا والمنكر ما جعلته الشريعة منكرا. انتبه لهذه، واضح؟ فلذلك لا يرون الحج والجهاد ماضيين مع أئمة إيش؟ المسلمين الذين ليسوا يعني الإمام الذي ليس برا، لأن الإمام عندنا إمام كافر، عندنا إمام بر، وعندنا إمام مبتدع بدعة مكفرة، إمام مبتدع بدعة صغرى غير مكفرة، وعندنا إمام ظالم أو فاسق، واضح؟ وعندنا إمام مخطئ لهم أحكام خاصة في الصلاة خلفهم، خاصة في الصلاة خلفهم. لكنهم قالوا ونرى الحج والجهاد. ليش؟ أول شيء ورود النصوص في ذلك، فحوى النصوص على هذا، وأيضا كان فعل الصحابة رضي الله عنهم مع أئمة الجور، واضح؟ وأيضا كذلك لئلا تعطل هذه الشعائر. تخيل إذا كان الإمام فاسقا ظالما وما حج الناس معه، تعطلت شعيرة الحج، ولا جاهدوا معه، تعطلت شعيرة الجهاد، واضح؟ وإذا كان هو الذي هم المسلمون لا يصلون خلفه، واضح؟ قال ونرى الحج والجهاد ماضيا مع كل إمام برا كان أو فاجرا. الإمام البر الذي لا يعلم إلا حسناته والخير الذي هو فيه، لا يعرف عنه سوء، واضح؟ وعندك الإمام نسينا أيضا عندنا إمام مستور الحال، مستور الحال الذي لا يعرف عدالته ولا فسقه، مستور الحال. وعندنا إمام إيش؟ الفاسق اللي ظاهره الفسق والظلم. والإمام المخطئ الذي يخطئ في الصلاة في اجتهاداته، ولكنه يعني أخطأ، ولكنه يعني ينظر أهل العلم في خطئه ومقداره وهل كان عن اجتهاد أو غير اجتهاد وما شابه ذلك. وإمام مبتدع بدعة مكفرة، وإمام مبتدع بدعة غير مكفرة، وإمام كافر. طيب، قال وصلاة الجمعة خلفهم جائزة. يتكلم عن إذا كان إمام المسلمين هو إمام الصلاة، أو حتى لو كان إمام الصلاة إماما يعني سابقا كان إمام المسلمين أمير المؤمنين الذي والله الله أمر المسلمين خليفة المسلمين، كان هو الذي يفتي وهو الذي يقضي وهو الذي يؤم الناس، خاصة في الحج، ومثلا يقود الجيوش،
واضح. لكن بعد اتساع رقعة الدولة الإسلامية أصبح الولاة يكلون الأمر إلى الأمراء على المناطق، على الأقاليم وما شابه ذلك، ويعينون على المساجد من يؤم ويفتي الناس وفي المحاكم وما شابه ذلك. لكن نحن نتكلم هنا على مسألة إذا كان قال وصلاة الجمعة خلفهم جائزة، نتكلم على مسألة إذا كان الإمام فاسقا وأما الناس في المسجد، أما المسلمين. واضح؟ ما حكم الصلاة خلفه؟ أولا قال العلم ما حكم التعامل معه؟ أولا يناصح في ذاته ويبين له خطأه وأنك مبتدع بدعة غير مكفرة أو فاسق، فلا ينبغي لك أن تؤم المسلمين وفي من هو خير منك وأولى. طيب، فإن أطاع فبها ونعمت، وإما أطاع فإنه يرفع أمره لإمام المسلمين. طيب، وإذا فوجئت بأنه إمام المسلمين هو الذي عينه إماما للمسجد، يعني ما معك طريق في إزالته، فهنا قال أهل العلم إن وجدت من تصلي خلفه وهو أتقى وأبر فصلي خلفه، فالصلاة خلف الأتقى أتقى، بشرط ألا تفوتك الجمعة ولا الجماعة. أما إذا كانت الجمعة والجماعة ستفوتك إذا لم تجد إماما غير هذا الفاسق فصل خلفه، وعلى الصحيح لا تعد صلاته، وفي الحديث فإن أحسنوا فلكم ولهم وإن أساءوا فلكم وعليهم، وهذا فعل الصحابة. ومن ترك الصلاة خلف الإمام الجائر أو الظالم أو الفاجر أو الفاسق حتى فاتته الجمعة والجماعات فقد وقع في بدعة لمخالفته فعل الصحابة. واضح المسألة؟ إن هذه تقسيمات ينتبه إليها. نعم. قال وصلاة الجمعة خلفهم جائزة. قال أنس. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: قال أنس قال رضي الله عنه: قال النبي صلى الله عليه وسلم: 3 من أصل الإيمان الكف عمن قال لا إله إلا الله. طبعا هذا الحديث يبدو أن ابن قدامة رحمه الله بنى كلامه على هذا، وأنا رجعت إلى رسالة في ابن قدامة ولم يتكلم الباحث فيها على مسألة التكفير عند ابن قدامة، يعني على هذه الألفاظ. هذا الحديث يستدل بحديث أنس فيه مجهول، قال أهل العلم هو يزيد بن أبي شيبة، ضعفه ابن حجر، ضعفه الألباني، ضعفه ابن باز، ضعف الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. هذا الحديث خرج أبو داود وأبو يعلى والبيهقي باختلاف يسير، فهذا الحديث ضعيف. 3 من أصل الإيمان، تجد أن ألفاظ الحديث وافقت ما اختاره ابن قدامة رحمه الله، لكن لم يعرف عن ابن قدامة رحمه الله بأنه يعني لا يكفر أو أنه مثلا يعني وافق قول المرجئة، لا يعرف هذا عنه، وإنما يعني من العبارات التي ربما تحمل على أننا لا نبادر الناس بالتكفير بكل ذنب. ولذلك أهل السنة والجماعة لا يبادرون الشخص بتكفيره وتبديعه مباشرة، وإنما يحكمون يعني على شخصه، وإنما يحكمون على قوله وعمله. يقول قولك هذا بدعة، أما أنت القائل لك مسألة ثانية، وفعلك هذا بدعة أو كفر، أما أنت فلك شأن آخر. لا بد من توفر الشروط فيك وانتفاء ماذا؟ وانتفاء الموانع. وانتفاء ماذا؟ الموانع. طيب، واصل. قال رحمه الله: قال أنس قال النبي صلى الله عليه وسلم: 3 من أصل الإيمان الكف عمن قال لا إله إلا الله ولا تكفره بذنب ولا تخرجه من الإسلام بعمل، والجهاد ماض منذ بعثني الله عز وجل حتى يقاتل آخر أمة الدجال، لا يبطله جور جائر ولا عدل عادل، والإيمان بالأقدار. رواه أبو داود. طيب، ومن السنة قال رحمه الله: من السنة، خلاص السنة أصبحت عند المتأخرين أن إذا أطلقت السنة يراد بها ماذا؟ أصول الاعتقاد. السنة شرع أصول الاعتقاد للسنة اللكائي، السنة لابن أبي عاصم وغيرها، السنة للإمام أحمد أصول السنة، السنة لعبد الله بن أحمد بن حنبل وغيره. واضح؟ إلى أن أصبحت السنة تطلق على ما يضاد الرافضة، فإذا قال السني معناك من ترافضي وما شابه ذلك. نعم. قال فمن السنة أي من أصول السنة عند أهل السنة التي تسندها النصوص الشرعية وسارت عليها القرون المفضلة تولي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. قال رحمه الله: ومن السنة تولي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبتهم، وذكر محاسنهم والترحم عليهم، والاستغفار لهم، والكف عن ذكر مساوئهم وما شجر بينهم، واعتقاد فضلهم، ومعرفة سابقتهم. طيب، تولي أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم
أن تتولاهم فتحبهم وتنصرهم وتذود عنهم وتذكر فضائلهم ومحبتهم القلبية. حب الأنصار من الإيمان وبغض الأنصار من النفاق في الصحيح. وذكر محاسنهم، تنشر محاسنهم، ما هو تذهب تتبع نقائصهم كما يفعل السفهاء، لا ما تذكر ماذا؟ محاسنهم، والترحم عليهم والترضي عنهم رضي الله عنهم، والاستغفار لهم، والكف عن ذكر مساويهم أو مساوئهم وما شجر بينهم، واعتقاد فضلهم ومعرفة سابقتهم. ولذلك الكف عن مساوئهم وما شجر بينهم، ليس الصحابة معصومين، لكن ما الخطأ الذي أخطأوا فيه نزر يسير وكانوا فيه مجتهدين، فإذا أخطأ المجتهد فله أجر، وإذا أصاب فله أجران. ثم عندهم من السابقة العظيمة ما يمحو الله بها خطأهم، كما في حديث حاطب بن بلتع: وما يدريك يا عمر لعل الله اطلع على بدر فقال اذهبوا قد غفرت لكم. واضح؟ نعم. ولذلك شيخ الإسلام تكلم عن الموارد على الصحابة، قال فيها أشياء غير صحيحة، يعني في الروايات عن الصحابة وما حصل من الفتنة بينهم، واضح؟ وفيه أشياء ثبت أصلها وزيد عليها أنقص منها. ثم قال: والثابت من ذلك نزر يسير كانوا فيه مجتهدين ولهم من السابقة ما تمحوه. ولن يأتي على أمة النبي عليه الصلاة والسلام مثل هؤلاء القوم رضي الله عنهم. نعم. ويكفي تزكية الله لهم رضي الله عنهم ورضوا عنه، لأن البحث فيما شجر بين الصحابة إذا كان بغير علم وبغير ضرورة وبغير بحث علمي متزن لمقصد حسن قد يورث في القلب الضغينة على بعضهم أو سوء الظن ببعضهم. والله جل وعلا أمرنا ووصف المتأخرين بسلامة القول والمعتقد، القلوب، قال: والذين جاءوا من بعدهم في الآية يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا هذا في سلامة القول. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، هذه سلامة القلب. إذا كان العلم يقولون فتسلم قلوبنا وألسنتنا، يعني فيما يتعلق بالصحابة. طيب. وقال تعالى: محمد رسول الله. وقال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. نعم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصفيه ولا نصيفه. نعم. تفاضل الصحابة رضي الله عنهم أيضا في مراتبهم، الصحابة متفاضلون في الجملة، المهاجرون ثم الأنصار، وأيضا كذلك من أسلم من قبل الفتح وقاتل مقدم على من أسلم من بعد الفتح وأنفق وقاتل. أيضا كذلك ما ورد في بعضهم من النصوص كتفاضل الخلفاء الراشدين، كتفاضل الصحابة المشهود لهم بالجنة. فلذلك هنا الصحابة رضي الله عنهم تفضلهم بما فضلهم الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم من النصوص. والبدريون، نعم، البدريون ما يدرك على بدر اطلعوا لعل الله طلع على بدر فقال قد غفرت لكم، أو ما ضر عثمان ما فعل بعد، نصوص كثيرة، ومن بشرهم النبي عليه الصلاة والسلام بالجنة. فلذلك نعتدل في حب الصحابة، فلا نصفهم بالعصمة ولا نغلو فيهم ولا نجفو عنهم، بل ننزلهم منازلهم التي أنزلهم الله إياها ورسوله صلى الله عليه وسلم. نعم. قال رحمه الله: ومن السنة الترضي عن أزواج، لأن القدح في الصحابة قدح في ماذا؟ قدح في الله عز وجل أولا، لأن هذا لازمه أن الله اختار لرسوله أصحابا سيئين تعالى عن ذلك. وقدح في القرآن لأن القرآن زكاهم، وقدح في الرسول وسنته لأن الرسول صاحبهم، كيف يصاحب ناسا سيئين؟ وقدح في السنة التي جاءت بفضائلهم. نعم. يقول الشيخ سالم بن تيمية من العجائب يرد على الرافضة، يقول: وإذا قدحتم في الصحابة فقد قطعتم أحاديث فضائل علي رضي الله عنه وارضاه. من الذين رووا فضائل علي؟ الصحابة. فإذا قدحت في الصحابة ذهبت فضائل علي رضي الله عنه وارضاه، هذا من الاستدلال. واضح؟ فلذلك قدح هذا في الله وفي رسوله وفي سنته، وكذلك قدح في الصحابة، في قدح في الشريعة. من الذي نقل الشريعة لك؟ الصحابة. طيب إذا قدحت في الصحابة خلاص. لكن بعضهم خبيث المنهج سيء الفكر، إذا قلت قال أول شيء تبغى تجادلنا نبعد الصحابة على جنب والتابعين وتابع التابعين، ويمكن يقول لك أبد كتاب والسنة فقط، ما نتكلم عن الصحابة. إيش في الصحابة؟ الصحابة هم نقلة التشريع، وأقوالهم معتبرة، وإجماعهم حجة دامغة،
واضح؟ كيف الكلام هذا؟ خطير هذا. وإذا جاء يفسر القرآن يقول لا نفسر بأقوال الصحابة ولا السلف، تفسر بعقلك ورأيك حتى تحمل النصوص على ما تشاء، هذا هو الهوى. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، صلى الله عليه وسلم والعافية. طيب، ومن السنة، قال رحمه الله: ومن السنة الترضي عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهن رضي الله عنهن. طيب، أمهات المؤمنين المطهرات، يعني في منزلة أمهات المؤمنين. نعم. أمهات المؤمنين المطهرات المبرآت من كل سوء، أفضلهن خديجة بنت خويلد وعائشة الصديقة بنت الصديق التي برأها الله في كتابه. نعم، حتى اختلف أهل العلم أيهما أفضل، منهم من فضل خديجة باعتبار، ومن فضل، فشيخ سامي بن تيمية فصل قال باعتبار أول الإسلام الفضل خديجة، وباعتبار آخر الإسلام نشر العلم وكذا الفضل لعائشة رضي الله عنها. طيب، قال وعائشة الصديقة بنت الصديق. نعم. قال رحمه الله: وعائشة الصديقة بنت الصديق التي برأها الله في كتابه. قال أولئك مبرؤون مما يقولون، براءة عائشة. وشوف كيف سبحان الله ذلك الابتلاء العظيم، قال الله بل هو خير لكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو، ومع هذا أنزل الله براءتها في القرآن الذي يقرأ إلى قيام الساعة. نعم. ولذلك أجمع أهل العلم إجماع أن من انتقص عائشة واتهمها بما اتهمت به أنه كفر إجماعا. والصحيح كذلك بقية أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. الشيخ سامي بن تيمية رحمه الله له سفر كبير في هذه المسائل وغير، الصارم المسلول على شاتم الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: زوج النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة، فمن قذفها بما برأها الله منه فقد كفر بالله العظيم. طيب، واصل. ومعاوية خال المؤمنين وكاتب وحي الله أحد خلفاء المسلمين رضي الله عنهم. طيب، ذكر في فضل معاوية ماذا؟ خال المؤمنين، لأن أخو من؟ أم حبيبة. نعم. طيب، وكاتب الوحي فضيلة، وأحد خلفاء الله المسلمين. واضح؟ طيب، ما مناسبة ذكر معاوية هنا؟ ها؟ أي فتنة؟ قيل هذا، قيل لأن في الفتنة تكلموا في معاوية رضي الله عنه، وقيل لأن، حتى ذكر العلم عليه، أن السب والشتم ليزيد بن معاوية لا يصل إلى أبيه، يتطاول إلى أبيه، ويزيد من ملوك إيش؟ المسلمين، كما قال شيخ ابن تيمية الملوك لهم حسنات كبيرة وسيئات كبيرة. يعني يزيد بن معاوية استبيحت المدينة في عصره، ومع هذا كان من الجيش الذين يدخلون الجنة وفتحوا القسطنطينية. شيء عجيب، حسنة كبيرة وسيئة ماذا؟ كبيرة. طيب، قال ومعاوية، فلذلك قيل هذا، وقيل أيضا كذلك لئلا يتدرج السب والشتم ليزيد بن معاوية فيصل الناس إلى أبيه. ويزيد بن معاوية مختلف فيه، منهم من ينسب إليه يغلو فيه يسموه اليزيدية، ومنهم من يسبه ويكفره وما شابه ذلك، خاصة في قضية مقتل الحسين كالرافضة وغيرهم. نعم. ومن السنة، قال رحمه الله: ومن السنة السمع والطاعة لأئمة المسلمين وأمراء المؤمنين برهم وفاجرهم ما لم يأمروا بمعصية الله، فإنه لا طاعة لأحد في معصية الله. نعم. إذن السمع والطاعة لأئمة المسلمين وأمراء المؤمنين برهم وفاجرهم، لأن في عنقك بيعة، ما لم يأمر بمعصية الله تعالى، فإنه لا طاعة لأحد في معصية إيش؟ الله تعالى. في الحديث لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. لكن حتى يعني لو أمر بمعصية فإنك لا تخلع يدا من طاعة، واضح؟ وإنما لا تفعل هذه المعصية. لكن ليس هذا إذا أمر إمام المسلمين بمعصية أنك تأخذها حجة وتخلع يدا من الطاعة وتخرج عليه، لا، واضح؟ وإنما لا تفعل أنت وتصبر. طيب، قال فإنه لا طاعة لأحد في معصية الله تعالى. طيب، ومن ولي، أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ومن ولي الخلافة واجتمع عليه الناس ورضوا به، أو غلبهم بسيفه حتى صار الخليفة وسمي أمير المؤمنين، وجبت طاعته
وحرمت مخالفته والخروج عليه وشق عصا المسلمين. طيب، قال ومن ولي الخلافة واجتمع الناس عليه، يعني تمكن من الخلافة والملك، أعطاك طريقا يشمل طريقين. قال واجتمع الناس عليه ورضوا به، هذه القضية الأولى، رضوا به الطريق الأول، يرضون به عن طريق ايش؟ الاختيار، الشورى، كما اختار الصحابة أبا بكر، أو بالاستخلاف كما استخلف أبو بكر ايش؟ عمر، هذا رضي به. الطريقة الثانية الطريقة غير الصحيحة في تولي الملك، ويتولى على المسلمين بالغلبة والقهر، واضح، أو مثل ما يسمى في العصر الحاضر الانقلاب العسكري مثلا، واضح. هذا إذا أقام دين الله وأصول الدين وحكم بكتاب الله سبحانه وتعالى، وإن كان فاسقا فاجرا وتولى بالظلم والجور، فإنه ماذا؟ تجب طاعته وتحرم مخالفته والخروج عليه وشق عصا المسلمين، حقنا لدماء المسلمين واتباعا للنصوص وهدي الصحابة، واضح. قال وإن كان عبدا حبشيا مجدع الأطراف، أصلا العبد لا يولى الملك لأنه رقيق، ومجدع الأطراف لأنه ما عنده آلات في تثبيت الملك وتدبيره، مجدع الأطراف، ومع هذا ولي. قال وإن كان عبدا حبشيا مجدع الأطراف كأن رأسه زبيبة، أسمعوا وأطيعوا ولو كان إلى آخر الحديث. طيب، قال ومن السنة. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله: ومن السنة هجران أهل البدع ومباينتهم وترك الجدال والخصومات في الدين. طيب، إذن الأول هجران أهل البدع ومباينتهم. نعم، ومباينتهم، متى يسوغ هذا؟ وترك هجران أهل البدع ومباينتهم إذا كان هذا ينفع فيهم، أو إذا كان يخشى من ذلك أن تتأثر بهم وبمجالسهم، فإنك تهجرهم وتباين مجالسهم، وعلى هذا سار السلف. وترك الجدال والخصومات في الدين، خاصة التي تكون مقرونة بالهوى، ويكون الرجل ما ضربوه لك إلا جدلا، يكون جدلا خصيما يخاصمك في كل مسألة. لو حملت الموية هذه قال لماذا تحمل هذه الموية؟ لماذا؟ معك فيها مقصد ولا إنسان جدلي؟ هذا ما ينفع معه الجدال. والله قال وجادلهم بالتي والمناظرة، ولكن بضوابطها وأصولها، في تأهلك أنت للمجادلة والمناظرة، وتأهل الشخص الآخر، وإرادة كل منكم الحق، ورسم منهج وقاعدة للحوار والمناظرة والجدال. إذا اختلت فإن هذه تترك وتهجر أحسن، لئلا يفتن الشخص ويفتن الناس معه. قال وترك النظر. نعم. قال رحمه الله: وترك النظر في كتب المبتدعة والإصغاء إلى كلامهم، وكل محدثة في الدين بدعة. وترك النظر في كتب المبتدعة والإصغاء إلى كلامهم، هذا الأصل، لأن ما عندك من الحق والسنة والبيان يغني عن النظر فيها. لكن لو إنسان يريد أن يرد على طائفة من داخل مذهبهم وعنده قوة علمية، هذا لا بأس. يعني مثلا لو أردت أن أرد على فرقة ضالة، وأريد أن أبين لهم خلل مذهبهم من داخل مذهبهم، وعندي قدرة علمية ومكانة علمية وأصولي ثابتة في السنة، عندي علم بالكتاب والسنة، يعني أنا مؤهل، فإن هذا يسوغ لي. غير ذلك لا، الإنسان قد يخشى عليه أن يتلبس بشيء منها، وقد وقع سابقون وإما في هذه الإشكالات. بعض الأئمة السابقين صنفوا في الفرق وفي الملل وما أتقن عقيدة أهل السنة والجماعة، فأصابه شيء مما وقع فيه أولئك. طيب، قال وكل محدثة في الدين بدعة، من ألفاظ العموم، وهذا يرد على من جعل بدعة ايش حسنة وبدعة ايش سيئة. كل البدع مذمومة ومتوعد عليها وكلها محدثة، والمراد بالبدعة هنا البدعة في الدين، وهي على خلاف ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، أو ما أحدث في الدين مخالفا لأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. وكل محدث في الدين بدعة، وكل متسم بغير الإسلام والسنة مبتدع. كان يتسمى بغير الإسلام والسنة، يعني أتانا باسم مبتدع. قال كالرافضة. واصل. قال رحمه الله: وكل متسم بغير الإسلام والسنة مبتدع، كالرافضة والجهمية والخوارج والقدرية والمرجئة والمعتزلة والكرامية والكلابية ونظائرهم، فهذه فرق الضلال وطوائف البدع أعاذنا الله منها. مستقل ومستكثر، كل طائفة من هذه الطوائف لها أصول بدعية، بعضها تصل بها بدعتها إلى التكفير، وبعضها يعني دون ذلك، ليس هذا مجاله، وأن مجاله هو علم الفرق ودراسة
الفرق. لكن هذه مسميات محدثة. كون العقائد يعني تنسب إلى يعني أشخاص وينسب المسلمون إلى مسميات، لا. ولذلك حتى تجد مثلا الشيخ الإسلام ابن تيمية يشير دائما يقول إنما كانت الشهرة الإمام أحمد رحمه الله في الفتنة، وإنما العقيدة ليست للإمام أحمد ولا للشافعي ولا لمالك ولا لأبي حنيفة، وإنما العقيدة أخذناها من الرسول صلى الله عليه وسلم. وإنما الإمام أحمد أصبح علما وبارزا ويرجع الناس إلى قوله لكونه ثبت في المحنة وجعل الله له قبولا، واضح، وصدع بالسنة. طيب، أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله: وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين. ولذلك مثلا تظهر هذه البدعة لما يكون البلد في طوائف، مثلا فتجي مثلا عند واحد مثلا فتقول له مثلا أنا مسلم، وأنا قال له أنت كرامي ولا ما أنت كرامي؟ كرامي معناك مع المسلمين، أو معتزلي معناك ما أنت مع المسلمين، أو العكس. هذه تبدأ، وأشار الشيخ ابن تيمية في كتاب الوصية الكبرى لعدي بن المسافر ذكر في آخرها من هذه الألقاب. نعم. فلذلك أهل السنة والجماعة ينظرون في المسلمين على أنهم أهل القبلة، وكلهم مسلمون وأهل القبلة، وإن كان عندهم ماذا؟ شيء من البدع، وإن البدع التي يتلبسون بها فإنهم لا يقرون عليه، وإنما يبين لهم فيها الضلال وترد عليهم الشبهات وما شابه ذلك. أما أن يتحزب تقطع الأمة إلى طوائف وإلى يعني فرق، ولا ينظر إلى قبلة المسلمين وما شابه ذلك، ويؤثر هذا على جماعة المسلمين، هذا ينظر فيه. نعم. قال رحمه الله: وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين كالطوائف الأربع فليس بمذموم. نعم. وهذه ترى هذه الطوائف موجودة، يعني لن يستطيع أحد اجتثاثها كلها. يعني قد مثلا الرافضة الإمامية، المذهب الخوارج، مذهب التجهم الموجود في بعض الطوائف، مذهب القدرية، الإرجاء، المعتزلة، لكن ماذا يبقى؟ التعايش والمواطنة، يعني في بلد كما كان عند حكام المسلمين السابقين، واضح. يعني عاش النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة ومعه اليهود والنصارى، وخاصة يتأكد هذا في ضعف الأمة عندما تكون الأمة ماذا؟ ضعيفة. لكن لا يعني هذا إقرار الباطل الذي هم عليه وموافقتهم عليه، لا. التعامل والبيع والشراء والأمور الأخرى شيء، وأما العقيدة والدين فيبين الضلال والباطل ماذا؟ الذي عندهم، وينكر بالقدر الذي يستطيعه. طيب، قال: فهذه فرق الضلال. نعم. قال رحمه الله: فإن الاختلاف في الفروع رحمة والمختلف. قال: فهذه فرق الضلال وطوائف البدع أعاذنا الله منها، يعني من أبرزها وأشهرها، ووصفها بالضلال، وإن كانوا متفاوتون في الضلال. الطائفة نفسها متفاوتة، وهي أيضا الطوائف نفسها أيضا متفاوتة. وأما النسبة أي الانتساب إلى إمام في فروع الدين. نعم. قال رحمه الله: وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين كالطوائف الأربع فليس بمذموم، أي الأحناف والشافعية والحنبلية والمالكية، فليس بمذموم. لماذا؟ قال: فإن الاختلاف في الفروع رحمة، هذاك اختلاف في الأصول، والمختلفون فيه محمودون في اختلافهم، لأن صدر عن اجتهاد ليس عن مخالفة للنصوص ومصادمة معها. ولذلك بين شيخ ابن تيمية رفع الملام في الأئمة الأعلام أن الأئمة مجتهدون مذهبوا إليه، قد يصح عند هذا الحديث وما يصح عند هذا، واضح. وقد يكون هذا بلغ الحديث وهذا ما بلغ الحديث، وقد يكون هذا وجه الاستدلال من الحديث واضح عنده وعند هذا غير واضح. فلذلك تفاوتت مذاهب الأئمة في المسائل الفقهية. قال: والمختلفون فيه محمودون في اختلافهم إذا كان صادرا عن اجتهاد، مثابون على اجتهادهم، إذا أصابوا فلهم أجران، وإذا أخطأوا فلهم أجر. ثم قال: واختلافهم رحمة واسعة واتفاقهم حجة قاطعة، رحمه الله. طيب، واصل. قال: نسأل الله الكريم. نعم. قال رحمه الله: نسأل الله أن يعصمنا من البدع والفتنة، ويحيينا على الإسلام والسنة، ويجعلنا ممن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة، ويحشرنا في زمرته بعد الممات برحمته وفضله، آمين. نعم. إذن وهذا آخر المعتقد، والحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. نعم. الشيخ ختم بسؤال الله جل وعلا، وغالبا أهل المتون
يختمون بالدعاء. ليش؟ لأنك تذكر فيها أصول الاعتقاد، واضح، وأنت قد تعلمها وأنت تعلمها وتثبتها، فتحتاج إلى أن يزيدك الله بصيرة فيها وثباتا عليها، واضح. كم من إنسان هدي إلى السنة ثم ترك، وهدي إلى الحق ثم ترك، نسأل الله السلامة والعافية، ثم تذكر المخالفين ومخالفاتهم، فلا تأمن مكر الله جل وعلا عليك أن تكون مثلهم. إذا كان يقول ابن القيم أن تنظر في الناس النونية بنظرتين، تنظر فيهم بالقدر، إن الله سبحانه وتعالى قدر ضلالهم ولو شاء الله كنت مثلهم، وتنظر إليهم بعين إيش؟ الشريعة، أن تدعوهم إليها وتحملهم ماذا؟ عليها. فلذلك الإنسان دائما كما قال المؤلف: نسأل الله الكريم أن يعصمنا من البدعة والفتنة، ويحيينا على الإسلام والسنة، ويجعلنا ممن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة، ويحشرنا في زمرته بعد الممات برحمته وفضله. وفق الله الجميع، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.